والله يوتر. حوت معني الحوت، شنو هي تو قلنا حوت حوت، تعرفوه انتوا الحوت يفك عليا يفك على ام الحوت، جايب لك الحوت بتاعك. عيط. ما عادش باش يهز عليك، ما عادش باش يهز عليك. تبع الحوت. والله العظيم نحل الشباك. تعرفوا هي الحوت؟ هي ما تعرفوش، هي ما تعرفوش. حويت، هو حويت. بشوية بشوية. حويت حويت. يا بشوية. يا بشوية. لحظة اللي جيتك، انا جيت دقيقة. كان جيت يعني بيك. باهي باهي يا رجع روحك. اطلع دور دور. دقيقة اللي رجع. يمشي. شي شي. هاي شي. شكون جبت لكم؟ شنو احوالك بابا؟ عايشك محلاه المحل محلاه. انت عليك. ربي يفضلك، ربي يخليك، ربي يفضلك. شو رايك الدلاجين؟ يعطيك الصحة خويا محلاك. باش نعمل معاك تصوير، نعمل معاك تصوير، هات نعمل لكم تصوير، تشوف الحانوت شو يولي هذاك. حلنا بيه. هاي شد انا. ربي يفضلك. يعيشك يعيشك. مرحبا بيك. عبودة عبودة. اموركم واضحة. هي وخذت. مرحبا بيك. شبيك تو؟ خلصنا. جبت لك دلاجين بكل توش على الفلوس. شوية بقى. انت ما خلصتش الراجل؟ يزك 320 دينار. امور واضحة الدلاجين. يقف يا ولدي، خلينا نخلصوا عندي كارتة وخلصوا وين. ايش يا بابا ايش؟ ايش عندي كارتة وخلصوا وين؟ يا ولدي عليك. عندك فيش، عندك فيه. يا ولدي صلي على النبي مش عندك. يا ولدي مش خلينا فضيحة، صلي على النبي. يا ولدي ما يطردوا راهو عارفوا. جايب له الدلاجين بلاش. هبطني هبطني، خلينا نمشي نخلصوا وين. خلينا نمشي نخلصوا وين. يا هدي. برجولية ما بلدك. شو مك فيه الدلاجين؟ برجولية ما ركب. امور واضحة. اوه اوه. يا واحد. اوه لا لا لا. إذا ما قتلتناش بالفولونش تقتلنا بالعصب والدقة. برحمة بوك بشوية بموت شوية يا عم ولدي، برحمة بوك. أنا وصلنا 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 برحمة بوك، برحمة بوك. خلينا نموتوا بالغزول وما نموتوش معجونين يا رب. أوه مبروك عليك التلفزيون. يا برحمة بوك، برحمة بوك. أموره واضحة يا ولدي. الحوت هذاك تعرفه؟ إيه؟ باش ناكلوه في الفرق انا وانت راه. زيد زيد. يا ولدي صلي على النبي يا حمادي. اعصابي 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 اعصابي. باش نخلط الغادي ونروح، راني نجم نصور نجم نبعث شيء. هي يعني شنو هنا لهنا قلت. شو نكلمك حاجة؟ اقسم بالله ورحمة اختي ما زلت تجري من الحلبة. اقسم بالله والقران والرحمة. يهديك ربي. هاني انا نبهتك. يهديك ربي. هاني نبهتك انا. بدي راك على ذمتي، راك راني عبد مأمور يرحم والديك. اقسم بالله لما نطيش روحي. رحمة بوك لا عاد تدخل لي امورك واضحة. بجاه بيت ربي، بجاه بيت محمد. ها لا لا لا. شاري لك ب 300 يا ولدي. 300 ولا 300 هذوك باش يطيحوا فيك قبل 300. هذاك نهار 24000 هذاك. لكن في ساعة ليه انت؟ ربي يعينك. بشوية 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 وناحية التليفون. مش ياسر فيك، مش ياسر فيك. كعبه انت محليك. مش ياسر فيك. ولا ربحتوا بعضكم الزوز. عايشوا دلاجين. وباش يجي نغني لكم. قعدنا حيين. هادي تهني الحوت موجود، قلت لك عاد شاريك ب 320. ها حست؟ ابعد على الحرب. خسارة فيك 320. نقسم طوينا الظلمة. شوف سكر فمك، اسكت اسكت يا ولدي، اسكت اسكت. لا اله الا الله. السلام عليكم. الله يعينك. ايه العسل. اسمع فيك اسمع. لا مزروبين راه معايا سي مصطفى باش نلزم. مرحبا بك. سي مصطفى الدلاجي راه معايا يرحم والديك. تنقص الاوراق. الاوراق يا ودي اسكت. تنقص الاوراق معايا. انا مش نتاعك تعرفوش هذاك مصطفى الدلاجي. يا ودي اسكت. سلي تحكي برشا. اعطيني اوراق الهوية. الهوية نتاعك سي مصطفى. اسمع فيك اسمع فيك. اسكت. خذ لي بيتي، خذ لي بيتي. سي مصطفى الدلاجي. ما تكلمنيش. يا سي العو. يا موت يا موت. سي مصطفى يا ودي نحبهولك ملك. اسكت اسكت. الهوية بالله مسيو. فات معايا سي مصطفى الدلاجي. مرحبا بيه مرحبا بيه. نخدموا على رواحنا انا. انا هوية نتاعك سايب جي. سي مصطفى normal تعرف بطاقة نتاعك. اسمع فيك اسمع فيك. انت normal طلع. يا ودي باش يدورونا. انت ولا كيفاش نعمل لهم؟ يا ودي صلي على النبي. قعد سي مصطفى يحبسوا فيك انت تحكي بالرمز. يا ولدي الكلب انت شنو فيه؟ سي مصطفى يا ودي يحبسوا فيك، تخليه يحبسوا فيك. يا ودي اقعد هنا، يا ودي اقعد هنا يا ولدي اقعد. سي مصطفى يديك. ما تهبطش. طريق البحيرة واحد. مواطن يا. انا محترف بنك الامان. موظف تو انت normal. شنو سي؟ ما تحكيش معايا. اطلع في الكرهبة، اطلع في الكرهبة، اطلع في الكرهبة، اطلع في السيارة نتاعك. اطلع في السيارة، اطلع في السيارة. سي مصطفى بالله لعبك. هذا السي مصطفى الدلاجي ذاك ما جراك 50. يا وجه انا اش عارف سي مصطفى، انت باش نقول لك سرقه ما يجيش سرقه. لا سرقه والله سرقه. وين كنت انت؟ كنا في الكرمبك، فما حويت غاديك خذا من عنده عبى المال. هذه برتنا، هذه برتنا يا هذه. شي سيفتك انت يا معلم؟ شي سيفتك انت؟ انا شيفور تاع سي مصطفى. تاع شكون؟ تاع سي مصطفى. انا شيفور تاع سي مصطفى يا ولدي. بعثوا لي انا شيفور نخدم على روحي، نحب ماشي. عندنا تصوير وعندي rendez-vous في القناة. ونعتز اني كنت شيفور سي مصطفى. يا سي مصطفى ما يجيش هكا. يا سي مصطفى، سي مصطفى، يا سي مصطفى ما يجيش هكا. يا سي مصطفى، لا يا سي مصطفى، لا سي مصطفى فما سوء تفاهم. سي مصطفى oui يا زميل، نسمع فيك يا زميل. نعتز اني كنت شيفور سي مصطفى. هذه سكتوا هذا يا ولدي، يا ولدي سكتوا. سي مصطفى ربي فضلك لينا. ادخل. وربي يخليك لينا يا سي مصطفى. هذا عارفك ولا؟ هذاك عارفه ونعتز بيه اني كنت عارف. وربي فضلك. يا زميل تو كيفاش تو؟ سرقنا، هزنا الحوت، هزنا الملك، احنا زوج سرقنا الحوت. يا سي مصطفى نحكي معك، يا سي مصطفى لحظة، نسمع فيك يا زميل. يا سي مصطفى لحظة، يا سي مصطفى، يا سي مصطفى رمضانك مبروك. سي مصطفى وين الحوت يا طفل؟ انا ابو شمريت. ان شاء الله رمضانكم مبروك. امان عملت فيه يا خويا. ان شاء الله رمضانكم مبروك وربي يفرح قلوبكم، وان شاء الله ديما التبسيمه ديما ديما.